هلا دشابوص كل لابس له وسام، من أكبر رجالها لين أصغر. يا مرحبا في مرحبا، يا مرحبا بضيوفنا، عيال عم في مقام اخواننا وعبودنا، حضوركم يكفي عنا العياد وسط حلالنا. يا مرحبا يا ذخر عود جعله بخضر الجنان. يا مرحبا يا مرحبا بضيوفنا، عيال عم في مقام اخواننا وعبودنا، حضوركم يكفي عنا العياد وسط حلالنا. يا مرحبا يا ذخر عود جعله بخضر الجنان. عتيق يجمعنا ولا حد في الزمان يهمنا، ما فيه فرق وعيدكم يا ربعنا من عيدنا، انتم وحنا كلبونا عايشين في امان. بني شبوص يعرف جدنا، عتيق يجمعنا ولا حد في الزمان يهمنا، ما فيه فرق وعيدكم يا ربعنا من عيدنا، انتم وحنا كلبونا عايشين في امان. يلا حيهم وجيهم، يلا حيهم، يا مرحبا. يا لها شواب صق اسمهم فالمجد ذروة سنام، قدام لا قولها تاريخهم قالها. ملتقى لابتي لابد اشد الحزام، من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا جامقام، اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا دشابوص كل اللابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شوابص قسمهم في المجد ذروة سنام، قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد عمه ولا حدين يضم، عيد التسامح ولم في الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام، من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا جامقام، اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا دشابوص كل اللابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شوابص قسمهم في المجد ذروة سنام، قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد عمه ولا حدين يضم، عيد التسامح ولم في الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام، من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا جامقام، اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا دشابوص كل اللابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شوابص قسمهم في المجد ذروة سنام، قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد عمه ولا حدين يضم، عيد التسامح ولم في الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام، من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا جامقام، اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا دشابوص كل اللابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شوابص قسمهم في المجد ذروة سنام، قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد عمه ولا حدين يضم، عيد التسامح ولم في الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. اختم كلامي بذكر اللي عليها السلام، شفيع الأمة اللي بنت لك أهوالها. اختم كلامي بذكر اللي عليها السلام، شفيع الأمة بتي لابد اشد الحزام، من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا جامقام، اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا دشابوص كل اللابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شوابص قسمهم في المجد ذروة سنام، قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد. ولد عمه ولا حدين يضم، عيد التسامح والانف الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام، من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا مقام، اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا دشابوص كل اللابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شوابص قسمهم في المجد ذروة سنام، قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد عمه ولا حدين يضم، عيد التسامح والانف الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام، من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا مقام، اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا دشابوص كل اللابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شوابص قسمهم في المجد ذروة سنام، قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد عمه ولا حدين يضم، عيد التسامح والانف الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام، من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا مقام، اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا دشابوص كل اللابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شوابص قسمهم في المجد ذروة سنام، قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد عمه ولا حدين يضم، عيد التسامح والانف الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. اختم كلامي بذكر اللي عليها السلام، شفيع الأمة اللي بنت لك أهوالها. اختم كلامي بذكر اللي عليها السلام، شفيع الأمة اللي بنت. لابد اشد الحزام، من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا مقام، اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا دشابوص كل اللابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شوابص قسمهم في المجد ذروة سنام، قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد عمه ولا حدين يضم، عيد التسامح والانف الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام، من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا مقام، اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا دشابوص كل اللابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شوابص قسمهم في المجد ذروة سنام، قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا. الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد عمه ولحدين يضم عيد التسامح ولم في الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام، من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا جام، اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا تشابوص كل اللابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شواب قسمهم فالمجد ذروة سنام، قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد عمه ولحدين يضم عيد التسامح ولم في الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام، من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا جام، اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا تشابوص كل اللابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شواب قسمهم فالمجد ذروة سنام، قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد عمه ولحدين يضم عيد التسامح ولم في الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. اختم كلامي بذكر اللي عليها السلام، شفيع الأمة اللي بانت لك أهوالها. اختم كلامي بذكر اللي عليها السلام، شفيع الأمة اللي بانت لك أهوالها. لابد اشد الحزام، من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا جام، اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا تشابوص كل اللابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شواب قسمهم فالمجد ذروة سنام، قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد عمه ولحدين يضم عيد التسامح ولم في الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام، من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا جام، اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا تشابوص كل اللابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شواب قسمهم فالمجد ذروة سنام، قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد عمه ولحدين يضم عيد التسامح ولم في الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام، من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا جام، اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا تشابوص كل اللابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شواب قسمهم فالمجد ذروة سنام، قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا. عيدنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد عمه والحدين يضم، عيد التسامح ولم في الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام، من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا جام، اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا تشابوص كل اللابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شوابص قسمهم فالمجد ذروة سنام، قدام لا قولها تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم المرسلين وأفضل الأولين والآخرين. كل عام وأنتم بخير بمناسبة حلول عيد الفطر المبارك. وبعد، حفلنا الكريم نرحب بكم جميعا أجمل ترحيب في ملتقاكم الثاني بمناسبة العيد السعيد. وخير بداية لكل بداية آيات من الذكر الحكيم يتلوها على مسامعكم زايد عميش عتيق الجعيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق، النجم الثاقب، إن كل نفس لما عليها حافظ، فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر، يوم تبلى السرائر، فما له من قوة ولا ناصر. كلمة الملتقى يلقيها سعادة اللواء الدكتور مشعل بن سيف بن عيضة. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها الإخوة والأبناء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لي أصالة عن نفسي ونيابة عن جميع أعضاء لجنة احتفال عيد الشوابصة في عامه الثاني أن أرحب بكم، وكل عام وأنتم بخير. بداية أسأل الله العلي العظيم كما يسر لنا صيام رمضان وقيامه أن يتقبله منا ومنكم ومن جميع المسلمين، وأن يعيده علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة ونحن في صحة وخير وعافية. فبفضل الله ورحمته صمنا رمضان، وبفضل الله ورحمته قمنا رمضان، وبفضل الله ورحمته قرأنا القرآن. فحري بنا أيها الإخوة أن نفرح بذلك، لقوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. كما نفرح بما شرعه الله عز وجل لنا، نفرح بما يزيد من كفة حسناتنا، نفرح بما يدخل السرور على بعضنا. فالله عز وجل قد شرع لنا الفرح في هذه الأيام بما تفضل به علينا قبلها من صيام وقيام وقراءة قرآن وفوز إن شاء الله بالجنان. والعيد أيها الإخوة كما تعلمون بما يحمله من المضامين الإنسانية والإسلامية، فهو فرصة عظيمة لكسب الثواب. كيف ذلك؟ اجتماعنا هذه الليلة هو صلة رحم، أيضا مصافحتنا لبعض تحت الخطايا، حتى ابتسامتنا في وجه بعضنا صدقة، والكلمة الطيبة صدقة. كما أن الفضل بعد الله عز وجل يعود بعد الله عز وجل في اجتماعنا هذا وفي ملتقانا هذا يعود لمن واريناهم الثرى من آباء وأخوان. نسأل الله عز وجل أن يتغمدهم برحمته وأن يسكنهم فسيح جناته، فقد ورثنا عنهم الكثير، ورثنا عنهم الفطرة السليمة، وورثنا عنهم العديد الصدق في التعامل فيما بينهم وحب الخير للغير. فلو كانوا متفرقين فما اجتمعنا. فلا ننسى أيها الإخوة أن اجتماعنا هذه الليلة وما فيه من الخير وما فيه من الثواب لهم إن شاء الله النصيب الأوفى مما يكون فيه. لهذا أهيب بالجميع لما الشمل وتوحيد الكلمة وصفاء القلب، لأننا راحلون وستبقى آثارنا، ولا يغرنا في طريق الباطل كثرة الهالكين، ولا يوحشنا في درب الحق قلة السالكين، والله الهادي إلى سواء السبيل. وفي الختام أتوجه بالشكر الجزيل نيابة عنكم جميعا لجميع اللجان والإخوة العاملين فيها والذين قاموا على هذا الإنجاز العظيم، وأسأل الله عز وجل أن يبارك لهم في جهدهم وما بذلوه من وقت ومن تعب ومن عناء طيلة أيام الشهر المبارك وما قبله في الإعداد لمثل هذا الإنجاز الذي نسأل الله عز وجل أن يثيبنا جميعا. وفي الختام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. في هذه المناسبة السعيدة تجود قرائح الشعراء منتجة لنا أبهى الكلام، راسمة لنا لوحة بريشة فنان مزج فيه عصارة فكره بجمال شعره، قصيدة شعرية للشاعر مرزوق ماطر عتيق. السلام عليكم، مساكم الله بالخير جميع، وكل عام وأنتم بخير. اذكروا الله وصلوا على النبي. سلام ولا مرحبا، هذه علوم الغانمين، يستاهل الثنتين من هو يحتمي ميدانها. إن جيت أسلم واجب المسلم من بين المسلمين، وإن جيت أرحب في بني عمي وفي ضيفانها. سلام ولا مرحبا، هذه علوم الغانمين، يستاهل الثنتين من هو يحتمي ميدانها. إن جيت أسلم واجب المسلم من بين المسلمين، وإن جيت أرحب في بني عمي وفي ضيفانها. يا مرحبا مليار في مليار يدبل مرتين، يا مرحبا مليار في مليار يدبل مرتين، يا مرحبا في حلة ما تنقفل بيبانها. في ملتقى ربعي هر الطالات دربين اليمين للطامة العايل اليمن ولعت نيرانها. شواب صهو الجد عبد الله كعام العايلين، يوم العرب ما بين حربتها وبين اسنانها. ملقب الشابوص معناها الخشونة يا ذهين، ابحث عن المعجم وعن قول العرب ولسانها. يوم شواب صهو الجد عبد الله كعام العايلين، يوم العرب ما بين حربتها وبين اسنانها. ملقب الشابوص معناها الخشونة يا ذهين، ابحث عن المعجم وعن قول العرب ولسانها. ماني مفتش في علوم السابقين الأولين، حديث للأجيال تحفظ ورثها من شانها. واليوم حنا تحت راية بيرق الحق المبين، في ظل دولتنا بمان وفي ذرى سلمانها. عسى يعيد العيد يا ربعي تراكم فايزين، وانتم على الميعاد والبنيان من سيسانها. سلام ألا مرحبا، هذه علوم الغانمين، يستاهل الشابوص لأنه محتمي ميدانها. وسلامتكم. والآن نترككم مع قصيدة شعرية للشاعر خالد فهد ضيف الله شليويح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. يقول الشيوخ خالد جعيد رسم مشاهير، أهل المواقف والهجوم الضحوية، أهل المغازي ناطحين الطوابير، وأهل الكرم وأهل البيوت الذرية، فوق المهارة اللي ترد المعاشير، معسفين الخيل للمكرهية، سمو العتيبي لا غش الوقت تغيير، تارد قراح وتردع الجرهدية، جعل السحابة اللي يمزونه مزابير، يمطر على شقصان صبح وعشية، دار رجال أهل الدلال المباهير، كبش سمين ودلة شاذلية. سلام. يقول لا تشرح الليبة على كل دكتور، بعض الأطباء ما يناسب علاجه، واللي حصل جار يباديك بالشور، وسيع بال مسفهل حجاجه، لا تنحنج للعرج والعمي. والعور والفوضى ويولي قليل خراجه. ما انت على اللي من يسايرك مجبور، اللي مزاجك ما يوافق مزاجه، وافضل وسيلة وانت بالخير مذكور، وسيلة ما تنتعوض بحاجة. قدمك طريق للميامين ماثور، هدي الرسول وسنته وانت هاجه، والفاتحة والعصر والفجر والنور، وصححوها الترمذي وابن ماجه، والواحد اللي من يناجيه ماجور، اليافات ثلثين من الليلة ناجه، قدام تلبس ثوب ما هو مزرور، عقب السؤال تواجه اللي تواجه، مدام الدنيا الكابر ومكبور، اللي رحل واللي مسك داجه. وسلامتكم. لابتي لابد اشد الحزام من شانهم بحذف الغتره مع عقالها، اللابه اللي تجمني لي يا جام اللي ترك والها ما تسبق افعالها، الا تشابوص كل اللابس له وسام من اكبر رجالها لين اصغر عيالها، شواب اسمهم في المجد ذروة سنام قدام لاقولها تاريخهم قالها، يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام الوقفة الطيبة يا طيب من جالها، كل يعايد ولد عمه ولحدين يضم عيد التسامح ولم في الصافي حالها، ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام في ملتقانا يزيد النور برجالها، في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام من شانهم بحذف الغتره مع عقالها، اللابه اللي تجمني لي يا جام اللي ترك والها ما تسبق افعالها، الا تشابوص كل اللابس له وسام من اكبر رجالها لين اصغر عيالها، شواب اسمهم في المجد ذروة سنام قدام لاقولها تاريخهم قالها، يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام الوقفة الطيبة يا طيب من جالها، كل يعايد ولد عمه ولحدين يضم عيد التسامح ولم في الصافي حالها، ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام في ملتقانا يزيد النور برجالها، في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام من شانهم بحذف الغتره مع عقالها، اللابه اللي تجمني لي يا جام اللي ترك والها ما تسبق افعالها، الا تشابوص كل اللابس له وسام من اكبر رجالها لين اصغر عيالها، شواب اسمهم في المجد ذروة سنام قدام لاقولها تاريخهم قالها، يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام الوقفة الطيبة يا طيب من جالها، كل يعايد ولد عمه ولحدين يضم عيد التسامح ولم في الصافي حالها، ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام في ملتقانا يزيد النور برجالها، في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام من شانهم بحذف الغتره مع عقالها، اللابه اللي تجمني لي يا جام اللي ترك والها ما تسبق افعالها، الا تشابوص كل اللابس له وسام من اكبر رجالها لين اصغر عيالها، شواب اسمهم في المجد ذروة سنام قدام لاقولها تاريخهم قالها، يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام الوقفة الطيبة يا طيب من جالها، كل يعايد ولد عمه ولحدين يضم عيد التسامح ولم في الصافي حالها، ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام في ملتقانا يزيد النور برجالها، اختم كلامي بذكر اللي عليها السلام شفيع الأمة اللي بانت لك أهوالها، اختم. كلامي بذكر اللي عليه بتي، لابد اشد الحزام من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا جام اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا دشابوص كل اللابس له وسام من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شواب قسمهم فالمجد ذروة سنام قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد عمه ولا يضم عيد التسامح ولم في الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا جام اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا دشابوص كل اللابس له وسام من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شواب قسمهم فالمجد ذروة سنام قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد عمه ولا يضم عيد التسامح ولم في الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا جام اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا دشابوص كل اللابس له وسام من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شواب قسمهم فالمجد ذروة سنام قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد عمه ولا يضم عيد التسامح ولم في الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا جام اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا دشابوص كل اللابس له وسام من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شواب قسمهم فالمجد ذروة سنام قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد عمه ولا يضم عيد التسامح ولم في الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. اختم كلامي بذكر اللي عليها السلام، شفيع الأمة اللي بنت لك أهوالها. اختم كلامي بذكر اللي عليها بتي لابد اشد الحزام من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا جام اللي ترك والها ما تسبق افعالها. الا دشابوص كل اللابس له وسام من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شواب قسمهم فالمجد ذروة سنام قدام لا تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. كل يعايد ولد. ولد عمه والحدين يضم، عيد التسامح والانف الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام، من شانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه اللي تجمني لي يا جام، اللي ترى اقوالها ما تسبق افعالها. الا تشابوص كل اللابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شواب قسمهم فالمجد ذروة سنام، قدام لا قولها تاريخهم قالها. يا ربعنا ربعنا يا ربعنا. والآن نترككم مع لون من الألوان الشعبية توارثه الأبناء عن الأجداد، وهو الرمي بالمقاميع. قلبتي لابد اشد الحزام، مشانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللامه اللي تجمني لي يا جام، اللي ترك وراها ما تسبق افعالها. الا تشابوص كل اللابس له وسم، اكبر رجالها للجام، اللي ترك وراها ما تسبق افعالها. الا تشابوص كل اللابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شوف قسمهم فالمجد ذروة سنام، قدام لا قولها تاريخهم قالها. يا ربعنا يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. اللي يعايد ولد عمه والحدين يضم، عيد التسامح ولم تصادق والها ما تسبق افعالها. الا تشابوص كل لابس له وسام، من اكبر رجالها لين اصغر عيالها. شواط قسمهم في المجد ذرونا، يا ربعنا يا الحشام، الوقفة الطيبة يا طيب من جالها. الذي يعاين بالكلام في ملتقانا يزيد النور برجالها. في ملتقى لابتي لابد اشد الحزام، مشانهم بحذف الغتره مع عقالها. اللابه رجالها لين اصغر عيالها. شوف قسمهم مجد ذروة سلام، قدام لابه يا طيب من جالها. الذي يعايد والحدين يضم، عيد التسامح ولم الصافي حالها. ما قلت غير الصحيح وما رمى بالكلام، في ملتقانا يزيد النور برجالها. أختم كلامي بذكر اللي عليها السلام، شفيع الأمة اللي أبانت لك أهوالها. أختم كلامي بذكر اللي عليها السلام، شفيع الأمة اللي أبانت لك أهوالها. مساكم الله بالخير جميع، وبيض الله وجيهكم يا تشابوس في الحفل المشرف اللي اشوفه متقدم على السنة الماضية بشيء كثير، وهذا من طيبكم وادراككم للتنظيم ومحبتكم البعض، والله يجمعكم دايم على الخير والمحبة. وشكر خاص للجنة المنظمة، لانهم صراحة ابدعوا وانجزوا، وهذا المامول في الجميع، وكل سنة وانتم طيبين. وفي الختام لا يسعنا إلا أن نشكر كل من كان له سبب ومن ساهم وسعى في إقامة الملتقى العامر بكم. والآن مع كلمة للشيخ جابر عميش، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير، والله يوفقكم كل سنة وكل عام إن شاء الله بالعافية والستر والمحبة.